السلام عليكم اخوتي، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديد. كما غادي تشوفوا معنا غادي نضربوا هنا واحد الدويره خفيفة في مدينة مكناس. كما كتشوفوا هذه الطريق اللي كدير المنصور، نضربوا واحد الدويره خفيفة حتى المرجان ان شاء الله. المهم كملوا معنا الفيديو غادي تشوفوا مدينة مكناس. هنا الطريق الدوعة، هادي هنا اللي كتدخلك كاميريا. الطريق تبارك الله صلحوها ولات كبيرة وزوينة نقية. كنتمنى يصلحوا بعض الأحياء اللي مهمشة في مكناس. هذا هو التكوين المهني. كما كتشوفوا هنا غادي نزيدو شوية غادي نلقاو الكوميساريه ديال المنصوريه هادي اللي هنا على يدك اليمين، هي هادي الكوميساريه. هذا التكوين المهني عاوتاني اللي على يد اليسار، راه كاينين جوج، واحد الفوق وواحد لتحت. المهم كما كتشوفوا معايا هنا كنت جاي في الطريق وواحد السيد مسكين هذا كان عاد سالا الخدمة ديالو وشير لي في الطريق، قال لي واش وصلني معاك. المهم كما كتشوفوا هنايا حطيت وغادي نكمل الطريق ديالي.